الحرام نوعين عند العلماء، حرام لذاته، هو حرام زي ما هو كده، زي أكل لحم الخنزير مثلا أو الخمرة. وفي شيء اسمه حرام لمحله، يعني لو كان الحاجة اللي بتتعمل فيه حلال يبقى حلال، حاجة بتتعمل فيه حرام يبقى حرام. زي التلفزيون، التلفزيون الأصل فيه إنه حلال، وبيبقى حرام لو بيتعرض فيه حاجة ما ترضيش الله ولا رسوله عليه الصلاة والسلام. فالمصيف هو حسب إحنا بنعمل إيه في المصيف، لابسين إيه في المصيف، صلواتنا بنصليها ولا لأ في المصيف، بيصرفنا عن الله ولا بيخلينا نتمتع بخلق الله ونتعرف أكتر على الله ونروح عن نفسنا شوية عشان نرجع نشتغل بعد كده بجد. ازيكم يا حلوين؟ يا رب دايما تكونوا كويسين وفي احسن حال، حبايب فانا واخوات فانا ومتابعين فانا الغاليين. وحشتوني جدا جدا. الناس حبايبي متابعيني عارفين ان انا غايبة عن اليوتيوب اكتر من 2.5 شهر. ما بنزلش حاجة في قناتي. طبعا عايزة اقول لكم حصلت ظروف كتير قوي قوي قوي، نفسي احكي لكم على كل حاجة ونفسي اتكلم معاكم على كل الحاجات اللي حصلت، بس الحمد لله رب العالمين. انتوا عارفين ان انا دايما في فيديوهاتي ما بحبش اديكوا طاقة سلبية، ولما بكون تعبانة او بيكون فيا حاجة ببعد بعيد عشان ما بحبش اديكوا طاقة سلبية. انا دايما الحمد لله انتوا بتحبوا فيديوهاتي وبتقولولي دايما فيديوهاتك كلها طاقة ايجابية وبتدينا الطاقة الايجابية، فانا دايما يعني بحافظ على ده، ان دايما فيديوهاتي تكون كلها طاقة ايجابية ليكو. تعبت، اكتئبت، حصل حاجات كتير جدا، ففي الوقت ده كنت لازم ابقى بعيد. ادعولي، وانا كل اللي انا عايزاه منكم ان انتوا تساعدوني ان القناة تترفع، لان طبعا القناة مش وقعت، القناة ماتت اساسا. ف كل اللي انا بتمناه لايكات على الفيديو دون هيكون تجهيزات للمصيف. طبعا انا رحت وجيت عشان ما اكذبش عليكم. دون كنت الفيديو ده كنت عاملاه على اني هنزله عادي جدا. دخلت في مرحلة اكتئاب غريبة وعجيبة، ما كنتش عايزة اصور، مش عارفة اصور اساسا، مش عارفة اتكلم، مش عارفة منتج. الفيديوهات موجودة ومتصورة لكن للأسف مش عارفة اجمع فيديو. حالة غريبة حصلت لي. سامحوني لو انا مش عارفة اتكلم حاليا، انا حاسة اني زي ما اكون اول مرة اصور فيديو. ساعدوني بالله عليكم، ساعدوني ان انا ارجع زي الاول، اعمل لكم فيديوهات جميلة. انا كل اللي انا عايزاه ان انا اكون معاكم وان انا ارجع تاني بقناتي وبفيديوهاتي الحلوة. بصوا بقى عشان مش عايزة اعيط، انا دلوقتي بدأت معاكم يومي من اوله. كنت بعمل تجهيزات للمصيف. فعملت اول حاجة بدأتها، عملت فطاير. قلت عشان تبقى معانا في الفطار وتبقى معانا لو عشاء او فطار او على البحر، بتبقى حلوة قوي الفطاير او المخبوزات عامة في البحر. فاول حاجة جبت كيلو دقيق وحطيت زي ما انتوا شايفين كوباية مية دافية وعليها كيس خميرة ومعلقتين سكر، وكمان نزلت برشة ملح على الدقيق بتاعي وكيس بيكنج باودر. كل دون زي ما انتوا شايفين كده اهو، وكمان كوباية لبن سايباها انا كده على جنب للعجن. نزلت بعد ما عملت الفقاقيع بتاعتها او اتنشطت الخميرة معايا واتأكدت انها اتنشطت وكويسة. بحب دايما انا اجربها كده عشان ايه ما تفسدش العجين، لان ممكن تكون باظت عندي وانا مش واخدة بالي، فلازم تطلع فقاقيع كده عشان اتأكد انها اتنشطت معايا وانها كويسة.
غطيتها بقى وسبتها على جنب لحد ما تخمر. وبعدين جبت بصلاية كبيرة وجبت عليها لحمة مفرومة حوالي نص كيلو أو كيلو إلا ربع، ورحت عملتها عصاج عشان هحتاجها في الوصفات اللي أنا هاخدها معايا المصيف، عشان أنا اكتشفت إن الشاليه ما كانش فيه فرن. فطبعا كل ده هصوره لكم بعد كده، انتظروا بقى الفيديوهات اللي جاية وشجعوني عشان انزل لكم الفيديوهات على طول. طبعا عملت كمان بصلاية كبيرة عشان اعمل الحواوشي. طبعا الحواوشي بيبقى جميل جدا في المصيف، لانه خصوصا كمان اول يوم. ليه بقى؟ يعني الناس اللي هي لسه هتروح مصيف او اللي هي لسه يعني بترتب حاجات المصيف، حقيقي الحواوشي بيبقى جميل جدا اول يوم، لان انتي بتروحي بتبقي تعبانة جدا من مشوار السفر، وغير كده بتروحي برضو بتوضبي الشاليه وبترتبي هدومك وطبعا مهما كان الشاليه الناس مسلمينهولك نظيف. انا عن نفسي، انا بتكلم عن نفسي، احنا عشان نضاف جدا، انا نظيفة جدا جدا، لازم امسح الشاليه. مش هعرف انام الا لما انا امسح بايدي وافرش ملايات نظيفة بايدي انا واخداها من بيتي، وفوط انا واخداها معايا. طبعا يعني الحواوشي بيفرق كتير جدا. بروح بقى مفرزة زي ما انتوا شايفين، بحشي السندوتشات او العيش، وبعد كده هون بحط كل مناب كل واحد في كيس واحطه على الفريزر يجمد. ولما بروح هناك مجرد ان انا بطلعه من الفريزر عبال ما بلف لفة كده في الشاليه، وبعد كده هون بحطه على النار على طاسة سخنة بيتعمل معايا على طول. هنا بقى هنعمل الحاجة التانية او التفريزة التانية. زي ما انتوا شايفين جبت برضو اللحمة المفرومة وجبت البصلة بتاعتي والبقدونس، وعملت الكفتة، كفتة الحاتي. طبعا برضو من الحاجات المهمة جدا جدا في المصيف، لانها بجد يعني الحاجات دي بتوفر عليكي وقت ومجهود جامد جدا. وبعدين احنا كانت مشكلتنا بقول لكم ان الشاليه ما كانش فيه فرن، فكنت بحاول على قد ما اقدر اعمل اكلات تساعدني ان انا ما اقفش كتير. طبعا انا عملت طاستين كبار لان انا اخواتي هيبقوا معايا وامي وولاد اخواتي كنا كتير، فطبعا ماما كمان عملت حاجات وانا عملت حاجات واخواتي عملوا، فكل الحاجات دي طبعا احنا كان معانا اطفال، فكان لازم يبقى الاكل بكفايه عشان في سندوتشات وفي بيسين وكده. عملت كمان تتبيله الشاورما. تتبيله الشاورما برضو سهله جدا، هبقى اسيب لكم كل التتبيلات في صندوق الوصف. تتبيله كمان الكبده الاسكندراني او الشرايح، الاتنين زي بعض، كمون على بابريكا على كزبره على معلقه زيت، وبعد كده هو بروح حطاهم على بعض، وكمان ليمون وخل، وبعد كده هو بفرزها بتبقى جاهزة معايا. كمان البانيه زي ما انتوا شايفين بابريكا وروزماري وزعتر، وكمان صوص الباربيكيو والمستردة، كل الكلام الجميل دون بيبقى حلو قوي. عملت كمان صينية بطاطس وسويتها في البيت وخدتها معايا مستوية، عشان زي ما قلت لكم ما كانش فيه فرن، وانتي مهما عملتي مش عايزين ناكل خضار ورز تقليديين، لان ده مصيف مش هنقف نطبخ. فحتى ساعتها جوزي قال لي هناخدها ازاي، قلت له لا انا هحطها في علبة كبيرة وما تقلقش وكلام من ده. وفعلا والله الحاجة وصلت الحمد لله كويسة جدا، لان اهم حاجة انتي تشيلي الحاجة كويس، اهم حاجه تفرزي الحاجه كويس. عملت كمان لحمه قصدي سوري اسفه فراخ مشويه. معلش اعذروني لو انا بتلخبط في الفيديو ده، والله العظيم انا حاسه اني بصور لاول مره وبعمل مونتاج صوت لاول مره. انا مش عارفه فيا ايه، زي ما قلت لكم كل اللي انا عايزاه منكم ان انتوا تشجعوني في الكومنتات وتدوني دفعه عشان استمر. عملت تتبيلة الفراخ المشوية، بابريكا على بصلة على صوص الباربيكيو على معلقة صلصة على معلقة مستردة بتعلي التست معايا جدا، وكمان ليمونة كبيرة. وكل الكلام الحلو ده بضربه في الخلاط مع بصلاية كبيرة وفلفلاية كبيرة،
وبعد كده هو بدهن الوش بتاع الفراخ زي ما انتوا شايفين بمعلقة صلصة عادية جدا جدا. كل اللي محطوط عليها معلقة كزبرة. الكزبرة بتعلي التست معايا قوي وبتخلي ريحة الفراخ تحفة جدا. بدخلها الفرن بقى وبطلعها برضو بتكون مستوية، وبحطها في العلب. اهم حاجة تحطي الحاجة في العلب وهي باردة تماما. ما تحطيش اي حاجة في العلب وهي سخنة عشان الجو حر. بعد كده بتدخليهم على التلاجة على طول، وخصوصا اللحوم بتبقى على الفريزر على طول. عملت كمان صينية رقاق برضو هتنفع في الغدا. طبعا انا هقول لكم الايام اللي احنا كلنا فيها كلنا ايه، وهحاول اصور لكم كل يوم لوحده. يعني انا صورت لكم بالفعل، بس اقصد هحاول انزل لكم كل يوم لوحده، لان طبعا انا صورت كل الايام واحنا جينا خلاص، مش هكذب عليكم. بس كل ده متصور عندي اوريدي على الموبايل، على اني كنت هنزله عادي جدا. وبعدين دخلت في الحالة الغريبة اللي انا قلت لكم عليها. كمان عملت البيكاتا باللحمة. البيكاتا عملناها يوم جنب رز ابيض مع سلطة، وكانت جميلة جدا جدا. أكلة أولا جميلة وخفيفة، وفي نفس الوقت انتي بتسويها يعني بتستوي عادي برضو في البيت، وخدتها مستوية جوه العلبة بالصوص بتاعها زي ما انتوا شايفين. تبلت اللحمة ودقتها، وبعد كده هو نزلت عليها بطاسة سخنة في معلقة زبدة، وبعد كده هو شوحت كويس جدا جدا لحد ما اتكرملت كده معايا خالص. وبعدين هروح شايله، يعني انا اللي بيتعمل بشيله، وبعدين السمنه اللي نزلت منها بحط عليها معلقتين دقيق، على شوربة، على مية اللي عندك، على معلقة صويا صوص، وقلب كويس جدا جدا. وانزل تاني باللحمة اللي انا عملتها مع بصلاية مدعوكة بالملح والفلفل، واغطي عليها لحد ما تستوي. بعد كده هو بغطيها وزي ما قلت لكم احطها في العلبة وتبقى على الفريزر، وبرضو اطلعها على الاكل على طول. عملت برضو صينية جلاش بالفراخ. صينية الجلاش نزلت برضو على طاسة سخنة بالفراخ. الفراخ قطعت حوالي 5 شرايح كده هون بانيه، وبعد كده هون لما غيروا اللون بتاعهم نزلت بالبصلة والفلفل الالوان والتوابل بتاعتي. بعد كده هو زي ما انتوا شايفين جبت الصاج، عشان عملت صاج كبير، عشان طبعا احنا كنا بسم الله ما شاء الله كان عددنا كبير زي ما قلت لكم. فعملت لفتين جلاش، فلفتين الجلاش لازم يبقوا في صاج. دهنت الصاج سمنة بلدي طبعا، وبعد كده ما بين كل رقين بدهن برضو سمنة زي ما انتوا شايفين لحد ما بوصل للنص، وبروح نازله بالخليط بتاعي. طبعا الجزء اللي انا بنزل بيه في الخليط ما بحطش عليه سمنه في الورقه اللي بعده، لاني بكتفي بالحشوه، لان الحشوه بيبقى فيها سمنه كفايه. طبعا عملت ليها لونها اصفر لاني حطيت لها معلقه كاري ومعلقه كركم عشان تديها تست عالي، ونزلت بميكس جبن عليها كمان عشان تعلي التست معايا وتخلي الجلاش طعمه مميز، وكمان طعم الجبنه الشيدر على الجبنه الرومي. ميكس الجبن عامه بيبقى طعمه حلو قوي. وكوبايه لبن ضربت عليها بيضه وملح وفلفل، ورحت نزلتها على الجلاش. طبعا مش هننسى العجينة بتاعتنا اللي احنا كنا سايبينها تختمر. العجينة اختمرت، وهنعملها زي ما انتوا شايفين دلوقتي كور كور، وخليها العجينة ترتاح تاني معايا. وبعد كده بروح ماسكة العجينة زي ما انتوا شايفين وفرداها بالنشابة، وانزل عليها بالجبنة، او جبنة وبقدونس او جبنة رومي، أو الحشوة اللي تعجبك. ان شاء الله حتى تحشيها لحمة على الصاج، الحشوة اللي تعجبك. اهم حاجة الكفر من بره اللي هو العجينة اللي احنا عملناها مع بعض. انا بصراحة عملته جبنة اللي هي البراميلي والجبنة الاسطنبولي، لان فعلا بتبقى حلوة قوي في الفطاير دي للصبح والبالليل. طبعا بتبقى عاملة زي الساندويتش كده هو مع كوباية الشاي، بتبقى فعلا جميلة جدا. ولفتها لفة عادية قوي قوي زي لفة القطايف كده،
وحطيت لها من فوق سمسم، وفي ناس بيحبوها بسمسم وناس لأ. دي شكل الكفتة بتاعتنا اللي انا طلعت معايا، وبوريها لكم وانا برصها في العلبة. حطيت الارضية بتاعتي بقدونس وبصل عشان لما تتحط في العلبة تاخد من ريحة البقدونس والبصل. ودون الرقاق شوفوا شكله مورق وجميل ازاي، ما اقولكوش على جماله. طبعا برضو استنيت لما يبرد خالص خالص، ورحت رصيته في العلبة بتاعتي وشيلته في التلاجة. احنا كان الكلام ده قبل ما نسافر بيومين بالظبط. كنت بعمل في الحاجة. الفراخ برضو نفس الحكاية. اول حاجة عملتها لاني فرزتها طبيعي في الفريزر، فبتتفرز وهي مستوية بالصوص بتاعها. وقت ما باجي اطلعها بروح حطاها في طاسة ببق مية، بتبقى زي الطازة دلوقتي بالظبط. ده الجلاش بتاعي برضو، ودي الفطاير بتاعتي حبيت اوريها لكم. وكمان عملت صينية كيكة، قلت برضو تبقى موجودة معانا هناك للفطار او للعشاء. اتمنى تكون الحلقة عجبتكم، ما تنسونيش في اللايك والشير. باي باي، وكوني اجمل مع فانا. اتمنى الحلقة تكون عجبتكم، ما تنسونيش في اللايك والشير وكومنت حلو منكم يشجعني اعمل لكم فيديوهات تانية.